هي على أساس عم تشوفني وأنت عم تكتب. كيفك؟ شو؟ صار لك زمان ما سألتني هيك سؤال جدي. بتعرفي ورد؟ والله العظيم، والله العظيم هذا اسم شخصية عندي من المسلسل. شايفيني غرقان. إذا بدك اقري، تفضلي. بس ما يعني نحن ما صدقنا امتى رقنا على بعض، جد شخصية. طيب رح غير الاسم، منيح؟